عجبكش ما يمكنش. الله راه ما تيبغيش. الحمد لله دخل انت القناه ديالي المليونيه وشوف التعاليق. انت دخل التعاليق وشوف، فهمتي اخويا العزيز؟ لا دابا بعيد على انستغرام. انا بغيتي تطلع لي عدد المتابعين ماشي بهاد الطريقه، ماشي بهاد الطريقه. ولو مسكين الولد ربعيه منين خرج من الثلاث وانا دالع وسامح في وليداتي وسامح في داري وفي العيد وهذا وتنتقاتل وطيح اخويا راجع بالزروالي مسكين. زروالي دري شي زروالي دري واش يجيك من الخير دير بديتي بيا غير بدا يلا سير تحكموا في الزروالي. هو اللي بالزروالي تيفطر اليوم 3 ايام ولا 4 ايام مسكين تيفطر في الشارع العشرة هادي وتولوت والمغرب ودات مع التسعود. التعاليق انا ما تيهمني. شوف انا ما تيهمنيش واش يقولوا الناس، انا تيهمني يكون الله راضي عليا ونمشي في العمل ديالي ونكون مع ربي الحبيب، حيت الا رضى عليا الله غادي يرضى عليا كلشي. اما راه الرسول صلى الله عليه وسلم قالوا فيه مجنون وساحر وامنا عائشه. والله خويا خذ علاش بديتي انت بهذيك النصاب؟ بدا بهذيك وطني قلبها وخلي النصاب لتحت. انت بديتي بهذيك الفوق، بديتي بانه نصاب يساوي الفقراء او الوطن يحب الخير، خليها الفوق الوطني قلبها. عندي حق. رجعت يا العفريت. عفريت انت عاوتاني غادي تبلبلا. لا حول ولا قوه الا بالله. عاود نخرجوا عصابه حمله بهم بيبي الشرطه القضائيه عاوتاني يلا غادي يخرجوا الاخرين على تيبكي على الزروالي شد الله يلا عفريت. بالليل عندي مع السبدونس المغرب عندي مروان برلين. ما نقدرش ندير شي حاجه اللي نتفل عليها. دير اللايف عندي دابا وطلع عندي انا ندير اللايف وطلع ما تقدرش. تقدر دير انت اللايف وطلع عندي، اما انا باش ندير اللايف وطلع ما تقدرش. ايه ضيف الحلقه في اليوتيوب. السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو. كنتمنى دائما تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. هذا ما تنسونيش خوتي من الدعم ديالكم، من البارطاج، وجزاكم الله الف خير. راهم قنوات كبارين مليونيات كما كيقولوا، ومع ذلك كيطلبوا الدعم وكيطلبوا البارطاج وكيطلبوا الابوني وكيطلبوا بزاف ما كيطلبوا. وحتى حنا هادشي هذا اللي كنطلبوه منكم اخوتي، غير باش تساعدونا في هذه القناه هذه، والله يجازيكم بخير. اليوم غادي نتكلموا على حبيب الفقراء. هذا حبيب الفقراء اللي كنا واحد الوقيته ما غنقولوش اليوم قلبنا عليه الفيستا او لا بواحد المفهوم اخر. لا خوتي، حنا كنا غالطين، ومن بين هاد الناس هادو كاينه انا اللي كنت غالطه في داك الشخص. هذاك الشخص فاش كنت كنشوفه كيدير الخير، كيفاش كيمشي للجبال، كيفاش كيفرق الحواله على ديال العيد على الناس اللي هما ما فحالهمش، على الفقراء. هذا حبيب الفقراء الصراحه كان كيعجبني بديك الاعمال ديالو. كنقول هذا الانسان هذا كيدير اعمال خيريه. وكنت كنشوف الناس اللي كانوا كينتقدوه وكانوا كيخرجوا ضده وكيقول لك لا راه نصاب، هذاك راه كيدي فلوس الناس، كيضحك على الناس. كنقول انا لا، انا كنت كنفسرها بواحد المفهوم اخر. كنقول اي واحد سخرتيه لواحد الخدمه يديرها الا وكيكون عنده واحد البورسونتاج ديالو غادي ياخذه. كنقولوا غير مثلا سخرتي وليد غادي يمشي تسخر لك، يجيب لك صخره اولا يدير لك صخره الا وكتدور معاه بهذا المفهوم هذا. هادشي هذا اللي كنت انا كنبرر به الموقف ديال داك السيد. وكنت كنقول راه كيدير خدمته، مادام هو ما خدام، ما عنده لا حرفه لا وظيفه لا حتى شي حاجه، وكيدي وكيجمع التبرعات وعنده جمعيه وكيمشي كيدير هذا الشيء هذا ديال الخير، الا وتا هو راه كياخذ واحد النصيب. كنقول واحد النصيب زعما اللي غادي غير يكفيه، ماشي نصيب اللي غادي هو كما قال لها ياخذ الفلوس ديال مواليها كلها ديال المحسنين يضربها كما قال لها هو للجيب ديالو، ويضحك بالفتات على الناس اللي كيستغلهم، على الناس اللي كيبين الصوره ديالهم. وشتنا بزاف ديال الناس اللي بينهم، اللي سعى بيهم ودخل الملايين على ظهرهم، وفي الاخر ما استفدوش. راه منهم بزاف اخوتي.
وكنقول لكم كيمشي وكيقول لك رانا كنبني الجوامع ولا ندير الخير في شي بلايص. ولا انا مؤخرا شفتو جا لواحد الجامع غير قريب غير لينا اللي جا كما نقولوا حط الحجر الاساس بدا فيه وسمح فيه وخلاه، راه مازال لحد اليوم مازال داك الجامع ما تخدمش. داك الجامع اللي هو وعد الناس بانه غادي يمشي يخدمو وبينو وصور فيه وجا صور فيه، راه ما منه حتى شي حاجه، ما خدمو ما حتى شي حاجه. ربما جا بينو صورو دخل الفلوس على ظهره، على ظهر الجامع وعلى ظهر الناس ديال ديك القبيله ومشى وخلاهم هكاك. اخوتي اليوم كنتفاجئوا بالاوديوات او بالسكرينات اللي تحطات في الانستغرام. مع من اخوتي تحطات هاد الاوديوات هادو، واللي كيحطها الحساب ديال حمزه مونبيبي ومن لا يعرفه، الحساب المشؤوم، الحساب اللي تكلمنا عليه في واحد الوقيته، اللي قلنا شتت اسر وشتت عائلات، خرج على ناس، شرد بزاف ديال الناس اللي خرجوا مع الحياه ديالهم، لا المهنيه ولا الشخصيه. هذاك الحساب المشؤوم اليوم اللي كنكتشفوه انه كيتواصل معاه بحال اي شخص، بحال شي شخص عادي كيصيفط ليه اوديوات وهذا كيكتب ليه وفي الاخر كيحط ليه داك الشيء. على متفاهمه خوتي معاه على حساب الاوديوات، بغى يطلع هاد السروالي، بغى يطلع الحساب ديالو في الانستغرام وتواصل مع الحساب ديال حمزه مونبيبي وقال ليه باش غادي يدعمو. ياك انت قلتي بان عندك القناه مليونيه ديالك، ايوا الناس غتتبعك، غتحط الانستغرام ديالك، غادي دوك الملايين غادي يوليو يهجموا عليك الانستغرام وغادي يتبعوك لتما، وغادي انت ما محتاجش للدعم. هذاك الشيء اللي كنا حنا شفناك فاش مشيتي عند اكرام بلا نوفا وقالت لهم خوتي دعموه عليك انت باش غادي يدعموك، وقلت ليها لا انا عندي القناه ديالي مليونيه ما محتاجش للدعم. علاش ما رضيتيش باكرام دعمك؟ هاد الغرور هذا كامل فيك نتايا، راه لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. هاد النصاب هذا اللي دابا راه بان على الحقيقه ديالو، ما كناش نقولوا له بهذا النصاب هذا، ولكن انا خليت كما قال حتى بان على الحقيقه ديالو باش غادي نقول ليه نصاب. لانه انا كنشوف الجامع اللي حدانا واللي جا لعنده ودشنو وحط الحجر الاساس كما كنقولوا فيه وصور الجامع وصور مواليه ووعدهم وضحك عليهم. اخوتي ضحك عليهم، اللي كان جا في شهر 11 اولا في شهر 10 وصور فيه في واحد الجهه في الشرق ديال المملكه، ضحك على الجامع وضحك على مواليه وصورهم وخدا فلوس صحيحه على ظهرهم ومشى وخلاهم. الجامع راه مازال هكاك، داك الجامع ما تبناش، الجامع راه مازال هكاك. واللي كنشوفو كما قلت لكم خوتي واللي كيتواصل مع الحساب ديال حمزه مونبيبي، هذا الحساب هذا اللي دخلت عليه عباد الله للحبس، الناس دوزت عامين الحبس وخرجات ومازال ما عرفتش الفرقه الوطنيه اللي عندها هذا الملف هذا ديال هذا الحساب هذا، مازال ما عرفتش مولاه، مازال ما عرفتوش شكون هو. الناس اللي غير مجرد ما عطاو غير التحيه لحمزه مونبيبي، عطاو الناس تعطات غير التحيه، الناس ما هضرتش معاه، ما حطلهاش الاوديوات ديالها، لا الناس راه عطات غير التحيه فقط ومشات بعامين للحبس. وكيفاش هاد السيد هذا اللي كيتواصل مع هاد الحساب هذا واللي كيقرر معاه شنو غادي يدير، فوقاش غادي يدير لايفات وفوق على من غادي يديرهم، بالخصوص على من غادي يدير لايفات وعلى من غادي يتكلم المواضيع اللي غتكلم عليها، واللي كيطلب من الحساب او من صاحب الحساب باش يدعمو، باش يدخل عنده. كيقول لي انا غادي ندير اللايف انت اللي دخل عندي ماشي انا اللي غادي ندخل عندك. واللي كنشوفو انا الكامبو اللي كيتواصل معاه بالصوت ديالو، لان الاوديوات راه ديالو ماشي مفبراكين، باش ما يجيش هو يولي عاوتاني يطلعها عاوتاني بحال داك المره ويقول لك داك الاوديو لا راه مفبرك، ماشي مفبرك، هذاك الصوت ديالو وحتى هو كيتكلم وكيجبد حمزه مونبيبي. راه لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. لان حنا كنشوفوا خوتي الظالم راه كيعيا يطغى الظالم، ولكن راه كيما كنقولوا كيطيحوا زنافر الارض،
كيجي واحد النهار اللي كيطيح في الارض. هاد الظالم هذا اللي تعدى، انا كنشوف فيه تعدى على وليا، وهو هذاك هي خدمته. هو فين ما كانت شي مرة كيمشي لها، سواء كانت مطلقه او لا بغات تطلق شي وحده كما قال ميت لها الراجل، او لا شي وحده عندها مشاكل مع الراجل ديالها، هو كيتقرب منها. ما عمرناش نحن شي كيقدم المساعده للرجال. هذوك الرجال اللي كان كيحطهم غير حدا هاد الصينيه، العيالات كيسافر عليهم، كيقطع عليهم الاف ديال الكيلومترات باش يوصل لهم. شنو هو الهدف؟ باش يدخل الحصيصه على ظهرهم. واليوم بانت الحقيقه ديالو، اليوم تفرش، ما بقى لك فين تخبى. تحطت لك كما قال لها الدلائل، كنتو كتقلبوا غير على الدلائل، وهاد الدلائل تحطات. واللي عاوتاني واللي خرج وقول راه ماشي انا، ماشي حسابي، ماشي صورتي، ماشي سميتي، ماشي صوتي، غير كيكذبوا عليا وغير كيفبركوا هاد الاشياء هادي.